سيدي ومولاي، معتمدي ورجاي، ذخري وذخيرتي في آخرتي ودنياي، مولاي ومولى الثقلين ونور العينين، أبي عبد الله الحسين، زيارة مني ونيابة عن والدي وعن والد والدي وعن إخواني وأخواتي وأهل بيتي وجيراني وأصدقائي، وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ولكل من له حق علي ومن قلدني الزيارة والدعاء، وبالنيابة عن سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف، قربة طاعة إلى الله تعالى. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله، السلام عليك يا وارث موسى كليم الله.